المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم بخير على خير؟ كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير، والله ما ربي يشيل علينا هاد الوباء يا ربي، امين، ونعيشوا في السلام. واليوم غادي ندير معكم وليداتي بنياتي داخل الوطن خارج الوطن، خوتي وخواتاتي، باغا ندير واحد القصريه ديال البلبوله، وان شاء الله غنديرها باللحم الراس. اللي عندي اللحم الراس هو هذا، عندي هنا 4 طماطيشات، عندي هنا بصله كبيرة، عندي الحمص، عندي اللفت، عندي les choux اللي هو المكور، عندي خيزو، عندي القرعة الحمراء، عندي واحد جوج مطيشات غنلوحهم في الاخر وربيطه ديال الربيع، عندي القرعة الصغيرة، عندي الدنجال، وعندي البطاطا الحلوة اللي هي كتجي زوينة مع سميتو. هنا عندي البزار، عندي سكينجبير، عندي الخرقوم، عندي الملحة، هادو هما اللي كيداروا في هذا. وان شاء الله وها هي البلبوله، ان شاء الله غادي نفزقها وغادي ندير لها شوية الماء وداكشي وغتفزق. نغسلها بعدا، غادي نغسلها مزيان وعاد غادي ندير ليها الماء ونخليها تفزق شوية على ما طاب لي اللحم. ان شاء الله غادي نبداو على بركة الله. ها انتم المشاهدين خليكم معايا. هادو هما اللحيمات، ها هما ديال اللحم الراس، كيجي زوين في هذا اللي انا غسلته مزيان. هنا انا عندي معلقه كبيرة ديال السكينجبير، معلقه كبيرة ديال الخرقوم، معلقه كبيرة ديال البزار، هما غادي نرميهم كلهم ها هما. عندي بقى معلقه ديال الملحة، ملحة على حسب الذوق، كاين اللي ما كيبغيش الملح بزاف، كاين اللي حنا من الناس اللي ما تنديروش الملح بزاف. غادي ندير مطيشه، انا ما تنحكهاش، كنقطعها طروفه كتجيني زوينة مع داك الجلف ديالها. هذه البصله، عندي هنا الزيت البلدية، تنديرش الزيت اللي كيبغي اللحم الراس كيبغي الزيت البلدية. تقريبا واحد الكاس لاروب ديال الزيت، وان شاء الله غادي نشعلوا عليه، غادي نخليه يتقلى شوية. ها نتوما وغادي ندوزو لهاد البلبوله، غادي نغسلوها. عندي الماء هنايا، واخا ما يكفانيش هاد الماء غادي نزيد الماء اخر، معليش. تابعوني، انا غادي نمشي نغسل هاد البلبوله، غادي نغسلها مزيان، كتبغي تغسل مزيان باش تحيد من هذاك الدقيق وهذا، باش ما تجيناش معجنه. وان شاء الله غادي نتلاقاو. يلا انا رجعت معاكم. هذا هو اللحم ديال الراس، قربي لي شوية باش الناس تشوف. ها هذا هو اللحيمات هما كيتقلاو دابا، تقلاو وشربوا العطريه. انا عندي هنايا الماء مغلي غادي نروي به. تتعرفوا اللحم الراس كيشد شوية ديال الطياب، ان شاء الله غادي يشد لي شوية ديال الطياب. غنلوح معاه الحميمصات باش يتفاعلوا لي شوية، لان الحمص كان عندي ما كانش عندي مرطب. ونرمي هذيك الخضيره الفيتات، وتتعرفوا les choux اللفت وداكشي كيبغي يهز الطياب، هو خيزو هذا. وان شاء الله غادي وما تبخلوش عليا وليداتي يا بنياتي، انا ما تنبغيش نطيب في الكوكوط، الكوكوط كنديروه في البرمة كيجي زوين، المذاق ديالو كيجي زوين. وهذه هي البلبوله اللي انا شفتوها غسلتها، هاي درتها في القصريه، غادي مع باقا فازقه تشرب ليا شي شوية ان شاء الله، وطيب دغيا باش طيب دغيا، يعني دغيا كطيب ما كتعطلش. ان شاء الله غادي نرمي الخضيره وداكشي، بداو يتفاعل ليا اللحيمات. المشاهدين دابا ان شاء الله هو اللحيمات بداو دخلهم شوية ديال الطياب. دابا غادي نلوح معاهم الحميمصات باش تا هما يطيبوا في الوقت. ها هما دابا نحط الحمص، les choux، اللفت، خيزو، وغادي نديرو شوية على ما يغلى، وغادي نبدا ان شاء الله ندير البلبوله طيب. وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والمشاهدة، وعاونوا امكم نعيمه. نتوما العائلة الثانية ديالي ان شاء الله، ديروا j'aime. وبارطاجيو مع الاهل والاحباب والصحاب. ها هي البلبوله حتى هي ان شاء الله غادي نديرها. انا ما غلات ليا البرمة شي شوية على حساب الخضرة اللي درت حيت باردة، وان شاء الله غادي ندير البلبوله تفور، التفويره الاولى والثانية وسميتو، وعاد غادي نلوح هاد القريعات والدنجال والبطاطا حلوة والربيعات، وهز عليا هاد الميطيشه غادي نلوحها، نقسمها غير على جوج وغادي نلوحها، كتجي زوينة حتى هي ان هاد البلبوله تتبغي مطيشه. وغادي ان شاء الله ندير لها شوية السمن والزيت العود ان شاء الله، وغتكون داكشي زوين، ونرجعوا معاكم ان شاء الله. يا المشاهدين، انا دابا غندير التفويره الاولى، البرمة غلات ليا التفويره الاولى ان شاء الله، باش ندير كلشي قدامكم باش تشوفوه تشاهدوا مع البنيات تا هما اللي بادين يقدروا يبغيو يصايبوها. هذه غير التفويره الاولى، انا غدرتها غسلتها مزيان حقاش هذه عندي البلبوله ماشي ديال الباكيه، خاصني نغسلها مزيان. مع ديك الغليه اللي كتطلع معاها، كتطلع ديك البليله الفوق مع البلبوله، كتسقيها مزيان وكتدخل لها الطياب حقاش البرمة ماشي بحال الكوكوط، البرمة شوية زوينة. ايوا ان شاء الله غادي نتلاقاو، هذه التفويره الاولى وان شاء الله نتلاقاو. يلا انا رجعت معاكم، ها هو طلع لي الفار ديال هذا، طلعت الفار ديال البلبوله الفوره الاولى ان شاء الله. كما قلت لكم المشاهدين، كطلع لي هاد البليله الفوق هي اللي كدير. غادي نفزق يديا بالماء. ديالي الوليدات ديالي خواتاتي خوتي، يا رب واخا كترشيها كتفزقيها وترشيها راه ضروري كتشرب الماء، خاصها كتبغي الماء. يلا ان شاء الله غادي ندير هاد التفويره تفور، والتفويره الثانية غادي ندير فيها ان شاء الله هذيك الخضيره اللي باقا، القريعات والبطيطه حلوة والدنجال، حقاش هذوك دغيا تيطيبوا ما تيتعطلوش. وغادي نتلاقاو ان شاء الله في نشوفوا الثانية والثالثة. هذه هي التفويره الثانية غنديرها تفور. هانتوما هي تحلات البلبوله، مبقاتش معجنه ولا شي حاجة، ها كتجي بحال الكسكسو. ها هي راه كتزاد شي شوية، حتى انا كنفور فيها وهي كتزاد. هذه التفويره الثانية ان شاء الله. ها هي، ايوا غادي نرجعو معكم ان شاء الله التفويره الثالثة. يلا المشاهدين، انا رجعت معاكم، ها هي التفويره الثانية ديال هذا ديالنا. ها البلبوله ديالنا ساري كتدخل للطياب. like، ديروا j'aime j'aime j'aime، جمجموني جمجموها. مازال خاصها شي الماء. كتعجبني انا البلبوله وتشهينا، والوليدات تا هما تشهاوها وشاركتها معاكم. الملح وسمحوا لي باقي غندير الملح، باقي نديرو الملح، باقي غنديرو الزيت ان شاء الله. حيت خصها ما نديرش ليها الملح دابا باش ما تعصرش ليا الكسكسو ولا هذا، لازم حتى يبقى التفويره الاخرى ان شاء الله. بعد كنديرو الزيت ونديرو الملحة باش نرشو الماء. الناس كلها كتعجبها البلبوله، الوليدات اليوم ولا الناس ديال بكري كلشي كنعجبنا البلبوله، حتى الوليدات جاو تبارك الله كتعجبهم البلبوله. كلشي عندنا بنات شعبيين والوليدات، خاص صحاب برا تيكونوا. هادشي كيكون داير عليهم، كيتشهاو ولكن ما تيوصلوش. وكاين الناس ديال برا كيديو معاهم كلشي ان شاء الله ويصاوبوه كيصاوبوا كلشي تما، ما كيحتاجوا حتى حاجه. اما هي كيتشهاو هادشي ديال المغرب، بحال هكا تنفوروه قدامهم. يلا المشاهدين، انا رجعت معكم صافي. هي التفويره الثالثه، ها هي تبارك الله ما شاء الله، سخون عليا هادشي. ها هي. ودابا غادي نرميو هاد القريعات وهاد، يلا يطيبوا لينا مع اللحيمات. حقاش هاد اللحم ديال لحم الراس. لحم الراس تيطيب قاصح شويه. الدنجال تا هو راه دغيا كيطيب. هاد القريعات ال courgette حتى هي تتبغي دغيا كطيب. هذا الربيعات، وان شاء الله غادي هاد المطيشات غنقسموها غير على 4 هاك. كيبغي مطيشه هاد اللحم ديال الراس، كيبغي مطيشه. انا ما رجعت معاكم، عندي المليحه ها هي، غندير المليحه دابا باش نملح البلبوله ديالي. المرحله الاخيره ان شاء الله، ونتلاقاو. وما تبخلوش عليا بال like و j'aime، وبارطاجيو مع الاهل ديالكم والاحباب ديالكم، وعاونوني في هذه القناه ان شاء الله. يلا المشاهدين، انا رجعت معاكم، وهذه هي البلبوله كنت حيدتها وقطيتها باش تبقى لي سخونه. هذه هي، درت ليها، نسيت ما درتش فيها الزيت العود، شويه الزيت البلديه. مالك ما البلبوله خصها تجي معالكه، تجي زوينه. هذه السمينه انا غنديرها هنايا، هذه السمينه انا غنديرها هنايا تذوب مع الخضيره ومع هذه هي المغيرف ديالي. وغادي نبدا طيطه حلوه. غير الحار ما تنديرش انا الحار، وليداتي ما تيبغوش ليا الحار. يا المشاهدين، هذه هي الصينيه ديال البلبوله، ها هي، واللي تتوحد تسمح ليا وكلكم سمحوا ليا. هذه اللبن مع تيمشي مع البلبوله، وان شاء الله نديرو حوايج اخرى ان شاء الله. نتمنى لكم بارطاجيو مع الاهل ديالكم والصحاب ديالكم، وديروا ليا j'aime وديروا like، تفاعلوا مع امكم نعيمه. السلام عليكم.